سارعين للمجد والعليا، مجدي لخالق السماء، وارفع الخفاق أخضر يحمل النور المسطر، رددي الله أكبر يا موطني موطني. قد عشت فخر المسلمين، عاش الملك للعلم والوطن. عاشت المملكة الأسبوع المنصرم الذكرى 85 لتأسيسها على يد الملك عبد العزيز بن عبد الرحمن رحمه الله، وكانت ولا تزال هذه الذكرى تعني للسعوديين وقفة هامة مع المجد فيها، يقفون للإطلال من شرفة المجد على الصفحة الأولى من رواية الإنجاز والإعجاز. وقد وافقت الذكرى هذا العام يوم عرفة الذي لم يكن ليشغل السعوديين عن يومهم الوطني يوما غير هذا اليوم ولا مناسبة غير الحج. وفي هذه المصادفة إثبات لما أكد عليه خادم الحرمين الشريفين في آخر لقاءاته التلفزيونية من أن لا شيء أهم للمملكة وقيادتها منذ عهد المؤسس إلى اليوم من مكة والمدينة وخدمة حجيجها وزوارها. سارعي للمجد والعليا، مجدي خالق السماء، وارفع الخفاق أخضر يحمل النور المسطر، رددي الله أكبر يا موطني موطني. عشت فخر المسلمين، عاش الملك للعلم